السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بافضل الاحوال ان شاء الله وبصحه جيدة. بالنسبة للفيديو ديال اليوم اللي غادي نشارك معكم واحد الوصفة رائعة، وصفه كطلبوها مني بزاف لعلاج الكحه او السعال. هاد الوصفة هذه عندها عده مزايا للجسم ديالنا، كتحيد لينا السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لينا الجسم ديالنا بواحد الطريقة اللي هي صحية. صراحة هاد الوصفة هذه غادي تلقاو عليها واحد النتيجة رائعة، وصفه اللي كطلبوها مني، يعني من ضمن الوصفات اللي كطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب. الصراحة حنايا مقبلين دابا على الشتاء، فهاد الوصفات كنحتاجوهم بكثرة، surtout كيكونوا وصفات طبيعيين، وصفات كيعطيونا نتيجة من اول استعمال. يعني الا كثرنا واحد 3 ايام كتعطينا نتيجة نهائية وما كنحتاجوا لا الادوية لا ال sérum اننا نشربوه لا والو، فكنتهناو وكتعطينا نتيجة رائعة. فكما قلت لكم بالنسبة لهذه الوصفة فهي كتحيد لينا حتى ال calcaire اللي كيكون عندنا في الكليتين، اللي كينتج عليه داك الحجر اللي كيكون في الكلاوي، فهي كتفتت لينا داك ال calcaire. وصفه بمعنى الكلمة كتعطينا نتائج كيف قلت لكم غزاله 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 الجسم ديالنا، فهي antibiotique طبيعي. كيف قلت لكم كتحيد لينا السموم من الجسم، كتنقي لينا الجسم ديالنا والصدر ديالنا، يعني كيتنقى وكيخوى، فغادي تخلصوا نهائيا كيف قلت لكم من المشاكل ديال الجسم، فغادي يخرج منكم العجب المتعجب. يعني بلا ما تخافوا، بلا ما تجيكم شي حاجة انكم تقولوا شنو هذا الشيء ولا شي حاجه، فداك الشيء كامل اللي كيكون في الصدر ديالكم ولا الجسم ديالكم من سموم كيخرج لكم نهائيا. فهاد الوصفة كيف قلت لكم فعاله 100%. دابا غادي ندوزو لطريقه الاستعمال وطريقه التحضير، بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. فبسم الله على بركة الله غادي نبدا الوصفة ديال اليوم اللي غادي نحتاجو فيها البصل الاحمر. كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبة لهذا البصل الاحمر فهو رائع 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 بالنسبة للتخلص من المشكل ديال السعال او الكحه، وهو ايضا كيحيد لنا السموم من الجسم. الناس اللي ما كيعرفوش فهو كيحيد لنا السموم من الجسم، كيخوي لنا الجسم ديالنا والصدر ديالنا كيتنقى بواحد الشكل كبير. فكيف ما قلت لكم الا خرج شي حاجة من الجسم ديالكم ما تخلعوش، فهو كيعطينا نتائج خطيرة. يعني هاد الوصفة كتخرج لكم العجب المتعجب كما كنقولوا من الجسم ديالكم، وكيحيد لينا حتى ال calcaire من الكلاوي، هذاك ال calcaire اللي تيكون في الكليتين اللي كينتج عنه الحجر ديال الكلاوي. فهاد الوصفة كتفتت لينا حتى داك ال calcaire اولا الحجيرات اللي كيكونوا عندنا في الكلاوي. وصراحة وصفه رائعة، ماما كانت معتمدة عندها. انا نعطيكم الوصفة وصفتين وانتم غادي تتبعوها وغادي تعطيكم نتيجة في 3 ايام، غتلاحظوا واحد الفرق هائل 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 هائل. وبالنسبة للبصله فما كتعطيكمش واحد le goût ماشي هو هذاك، يعني بالعكس ما كيف ما قلت لكم بالعكس كتشربوها عادية جدا. هنايا كيف ما قلت لكم غادي ناخذ واحد البصله متوسطه، غادي نحيدوا ليها القشور ديالها على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم ضروري ما تكون بصله حمراء، كتكون مجهده وفي نفس الوقت كتعطينا نتيجة احسن من البصله البيضاء. ففي اي استعمالات ديال سواء بالنسبة للشعر او لا بالنسبة للكحه او لا بالنسبة الكليتين كنبغيو ننظفوهم ونحيدو منهم داك ال calcaire، حيت البصله رائعة في تفتيت ال calcaire اولا الحجر ديال الكليتين، كتخلصنا من الكحه، كطول لينا الشعر. ففي هاد الوصفات كاملين اللي كنستعملوا الجسم ديالنا وطرد السموم خاصنا نحتاجو البصل الاحمر. يعني البصل الاحمر، ما نحتاجوش البصل اللي كيكون ابيض فما كيعطيناش نتيجة اللي حنايا غادي نكونوا باغيين. هنايا غادي نحتاجو واحد البصله حمراء، غادي نغسلوها بطبيعة الحال. انا غسلت البصله ديالي، غادي ناخذ واحد الحكاكه. كيف ما كنقول لكم الحكاكه ضروري تكون رقيقه، ضروري الحكاكه الرقيقة اللي كنستعملو وكتعطينا نتيجه، لحقاش الحكاكه الغليظة ما غاديش نلقاو عليها نتيجة احسن. صافي، هنايا مباشرة غادي نبدا نحك كيف ما كتشوفوا البصل ديالي على هذا الشكل هذا. غادي نحكو، نقدروا نحكوها كاملة باش غادي نحتاجو، عندنا الغرض بداك الماء ديال البصل. تقدروا تطحنوها ولكن من الاحسن انها تحك. احسن، حيت ملي كتطحن كتبقى فحال اللي كتكاثر لينا وما كتعطيناش نتيجه. ملي كنحكوها كنحكو القشره وكل شيء وكيبقى اللون ديالها محافظ، يعني كنبقاو محافظين على اللون ديالها. انتما كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما حكيت هذا البصل هذا، شوفوا الماء اللي كنحصلوا عليه. هانتوما كما كتشوفوا انا نوريكم الفرق بين البصله ملي كتكون محكوكه ونفس البصل، يعني البصل الاحمر، بصل كيكون محكوك فكيعطينا هذا الشكل هذا، والبصل اللي كنكونوا طاحنينه يعني في ال mixeur، شوفوا اللون ديالو كيفاش كيولي. يعني من الاحسن اننا نحكوها افضل. صافي هنايا غادي ناخذ غير الماء، يعني غادي نحاول انني ناخذ غير الماء ديال البصل فقط على هذا الشكل هذا. كنحاول انني نصفيه، غادي ناخذ غير الماء على هذا الشكل. حنا عندنا الغرض بالماء فقط. هذه راه غير نصف بصله، يعني البصله ما درتهاش كامله، غير نصف بصله، وغادي نحصلوا على هذه الكميه هذه على هذا الشكل هذا. غادي نكمل ونرجع لكم. فبالنسبه للوصفه الاولى كيف ما كتشوفوا هنايا، من بعد ما خديت هذا العصير ديال البصل، العصير ديال البصل الاحمر بطبيعه الحال، هنايا غادي ناخذ معاه واحد الكميه من العسل. فالعسل ضروري ما يكون عسل حر، يعني عسل نحل طبيعي. هنايا غادي ناخذ غير واحد شويه من العسل، ضروري الا ما كانش العسل بلا ما تستعملوه، يعني ما تستعملوش عسل العادي، استعملوا ضروري عسل النحل. كناخذو كيف قلت لكم واحد شويه، ما كناخذوش بزاف، واحد ربع ملعقه، وكنحاولوا اننا ندمجوها مع هذا العصير ديال البصل على هذا الشكل هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنحاولوا اننا ندمجوها. بالنسبه لهذه الوصفه فهي كنشربوها اولا كنشربوها بطبيعه الحال هكا ملعقه، كتجينا واحد 3 ملاعق ولا جوج، وكنشربوها وحنايا في الفراش، يعني في الليل كنشربوها بحال ال sirop، غادي نشربوها وغادي نعسو. ضروري ما نكونوا سخانين، نكونوا مغطين مزيان، ما تكونوش غادي تنوضوا ولا غادي تحركوا، يعني حتى لاخر حاجه تستعملوها هي هاد الوصفه هذه وتنعسوا، يعني ما تنوضوش ولا اقل تبقاو مغطيين وتلبسوا مزيان باش تعطيكم المفعول ديالها. فهذه لمده 3 ايام غادي تعطيكم نتيجه وغتهناو من مشاكل ديال السعال اولا الكحه المزمنه، اولا داك السعال الحاد اللي كيكون كتكحوا وحتى الصدر ديالكم كيبقى يعطي واحد الصوت. هذه بالنسبه للوصفه الاولى. غادي ندوز نعطيكم الوصفه الثانيه اللي سهله حتى هي. غادي نحتاجوا هنايا البصل، هذا البصل هذا واخا يكون مطحون يعني ماشي مشكل. البصل الاول من الاحسن انكم تحكوه، راني وريتكم كيفاش كيولي. البصل الثاني واخا نكونوا هذاك اللي déjà طحنت واخا يكون هو فما كاين حتى شي مشكل. غادي ناخذ هنايا البصل محكوك، غادي ناخذ كيف ما قلت لكم البصل كيكون محكوك على هذا الشكل اولا زعما مطحون ماشي مشكل. غادي ناخذ ملعقه على هذا الشكل. الا بغيتو تصفيوها وتاخذوا غير الماء ديالها فماشي مشكل. انا هنايا غادي ناخذها ملعقه كامله بهذا الشيء ديالها كامل. غادي نوضعو في واحد الكاس، من الاحسن الكاس يكون كبير واحد شويه، هذا راه واحد صغير شويه، من الاحسن يكون كاس ديال الماء، يعني يكون كبير واحد شويه. كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ كيف ما قلت لكم الملعقه، غادي نوضعوها في كاس من الماء، وغادي ناخذ الماء يكون ساخن على هذا الشكل. كنعمروا الكاس وكنخليوه حتى كيدفى، يعني كنعمروا هذا الكاس ديال الماء على هاد البصله وكنخليوه حتى كيدفى. بالنسبه لهاد الوصفه هذه هي اللي كتحيد لينا السموم، كتحيد لينا ال calcaire من الكليتين، كتخليهم يعاودوا يديماريو من جديد. يعني كاين بعض الناس اللي كيكونوا عياو ليهم الكليتين ديالهم، فهاد الوصفة كتعاود ليهم الكليتين، كيبقاو يخدموا من جديد، كيتحيد منهم ال calcaire، كتحيد حتى الحجر كيبدا يتفتت. فهاد الوصفة هذه خطيرة حتى هي الكليتين لطرد السموم من الجسم، فهي بمعنى الكلمه، وكتحيد لينا، كتخوي لينا حتى الصدر ديالنا. هذه بالنسبة لهذه هاد الوصفة هذه فاستعملوها ثلاثة المرات في اليوم، يعني ضروري ما تستعملوها ثلاثة المرات في اليوم. بالنسبة للبصل فخاصو une fois يتحك ولا يتطحن يدار، يعني تستعملوا نتوما غير بالقطعه. ملي غادي تستعملوها ثلاثة المرات في اليوم تستعملوا غير بالقطعه فقط، صافي. من بعد ملي كيدفى لكم هاد الماء هذا كتصفيوه، ما يكونش الماء سخون بزاف وما يكونش دافي، يعني بارد شويه، كيكون ما بين وبين. فملي كي نديرو دوك المزايا ديالو كنصفيوه وكنشربوه، كنشربو كاس في الصباح، كاس مع ديك الربعه، وكاس في الليل. هاد الوصفة هذه حتى هي خطيرة بمعنى الكلمه. كنتمنى ان الفيديوهات ديال اليوم ينالوا اعجابكم وينجحوا معكم وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير، السلام عليكم.